ظل أسلوب أبي الأسود الدؤلي في شكل الحروف وضبطها، والذي عرف بالنقط في المصاحف متبعا حتى ظهر الخليل بن أحمد الفراهيدي في القرن الثاني الهجري. فابتكر هذا النابغة العبقري أشكالا جديدة ورموزا وصورا جعلها بدل نقاط الدؤلي الحمراء، ومن أضاف عليها رموز النقاط الخضراء والصفراء وغيرها، وأراح الناس والكتاب من مشقة الكتابة بالألوان. ورغم سهولة أشكال ورموز الخليل، فقد رفضها في البداية فريق من المتشددين، وظلوا متمسكين بنقط أبي الأسود حتى القرن الخامس الهجري، حيث تم استبدال خط المصاحف الكوفي المحقق بخط نسخي شامي رشيق. وكان من الطبيعي زوال نقط أبي الأسود عند أهل المشرق، وبقاؤه ببعض الرموز عند أهل المغرب، بسبب الخصائص الفنية والفروق التي أملتها طبيعة الخط المشرقي والمغربي. إن خط الكوفة الرصين يقبل نقط أبي الأسود لاتساع حروفه وتمطيط فراغاته، وبزواله من كتابة المصاحف الشريفة في القرن الخامس الهجري زالت الأشكال والرسوم الخاصة به، وبظهور خط النسخ في المصاحف كان لابد من استخدام الأشكال والرموز التي ابتكرها الخليل والتي سار عليها أهل المشرق. أما أهل المغرب فقد طوروا خط الكوفة اليابسة وحافظوا على بعض قواعده، فكان أن شكل حرفهم ببعض رموز أبي الأسود الدؤلي ورموز الخليل بن أحمد. إن سطرا واحدا في المصحف المكتوب بخط الكوفة المحقق لا يتسع لأكثر من 5 كلمات، بينما نراه في خط النسخ يتسع لأكثر من 10 كلمات، وذلك سبب من أسباب هجران نقط أبي الأسود. لقد ابتكر الخليل 8 علامات للرموز الصوتية أبدلها بنقط أبي الأسود.
فتح المسلمون فلسطين، وتسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه بيت المقدس، هذه المدينة المقدسة التي نزل فيها قوله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. والتي قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا لثلاثة مساجد: المسجد الحرام، ومسجدي هذا، والمسجد الأقصى. وكتب الخليفة لأهل بيت المقدس وثيقة الأمان التي عرفت فيما بعد بالعهدة العمرية. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما أعطى عبد الله عمر أمير المؤمنين أهل إيلياء من الأمان. أعطاهم أمانا لأنفسهم وأموالهم ولكنائسهم وصلبانهم، سقيمها وبريئها وسائر ملتها، أنه لا تسكن كنائسهم ولا تهدم ولا ينتقص منها ولا من خيرها ولا من صلبهم ولا من شيء من أموالهم، ولا يكرهون على دينهم ولا يضار أحد منهم، ولا يسكن بإيلياء معهم أحد من اليهود. وعلى أهل إيلياء أن يعطوا الجزية كما تعطي أهل المدائن، وعليهم أن يخرجوا منها الروم واللصوص، فمن خرج منهم فهو آمن، وعليه مثل ما على أهل إيلياء من الجزية. ومن أحب من أهل إيلياء أن يسير بنفسه وماله مع الروم ويخلي بيعهم وصلبهم، فإنهم آمنون على أنفسهم وصلبهم حتى يبلغوا مأمنهم. فمن شاء منهم قعد، وعليهم مثل ما على أهل إيلياء من الجزية. ومن شاء سار مع الروم، ومن شاء رجع إلى أهله، فإنه لا يؤخذ منهم شيء حتى يحصدوا حصادهم. وعلى ما في هذا الكتاب عهد الله وذمة رسوله وذمة الخلفاء وذمة المؤمنين إذا أعطوا الذي عليهم من الجزية. كتب سنة 15 للهجرة. شهد على ذلك خالد بن الوليد وعبد الرحمن بن عوف وعمرو بن العاص ومعاوية بن أبي سفيان. بعد كتابة وثيقة الأمان زرع عمر رضي الله عنه كنيسة القيامة، ولما كان في داخلها حان وقت الصلاة، فأشار عليه البطريرك صفرونيوس أن يصلي في داخل الكنيسة قائلا: مكانك صلي. إلا أن عمر أبى، وخرج من الكنيسة وصلى في مكان قريب، خشية أن يتخذ المسلمون صلاته ذريعة فيضعوا أيديهم عليها.